وسهلا فيكم في حلقة جديدة من برنامجنا BNN في الميدان مع جوائز رمضان. اليوم متواجدين معكم في مخيم دهيشة، برنامجنا برعاية شركة كهرباء محافظة القدس، شركة بيت لحم المنطقة الصناعية، اللجنة الشعبية مخيم دهيشة، واللجنة الشعبية مخيم عايدة، ومحلات علي علان للتجارة، وشركة الجراشي للاستثمار. مستمرين معكم مشاهدينا من باب مخيم دهيشة مع البنت. تفضلي احكي لي شو اسمك؟ جوري. جوري، كم عمرك يا جوري؟ 6 سنين. 8. 8. كيف رمضان معك؟ حلو. حلو. طب بدي أسألك سؤال، إذا عرفتي جوابه رح أربحك هدية، okay؟ شو عاصمة فلسطين؟ القدس. والله برافو عليك يا جوري، ربحتي معنا هدية مقدمة من مكتبة عين كارم. شو تحبي تحكي للناس في رمضان؟ كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير، شكرا. من مخيم دهيشة مشاهدينا الأعزاء معنا عمو، عرفنا على حالك عمو. محمد خليل. أهلا وسهلا، كيف رمضان معك؟ منيح الحمد لله. وأجواء المخيم في رمضان؟ ألف ألف. عمو بدي أسألك سؤال، إذا عرفت جوابه رح تربح معنا هدية. أي شهر هجري يأتي بعد رمضان؟ شوال. صحيح عمو، ربحت معنا هدية مقدمة من أرنوش. تفضل، شو بتحب تحكي للناس برمضان؟ كل عام وهم بألف نوارة، ومخيم الدهشة بألف نوارة. وانت بألف خير، أهلا وسهلا. مستمرين معكم مشاهدينا في حلقتنا لليوم معنا، تفضلي عرفيني عن حالك. جمانة جهاد أبو عجمية. أهلا وسهلا جمانة، كيف أجواء المخيم في أجواء رمضان في المخيم؟ حلوة الأجواء كثير. طب بدي أسألك سؤال معنا في البرنامج، إذا عرفتي جوابه رح تربحي معنا. إيش هي الغزوة التي ذكرت في القرآن الكريم باسم يوم الفرقان؟ في خيارات؟ بعطيكي 3 خيارات: غزوة بدر، غزوة فتح مكة، وغزوة تبوك. غزوة بدر. برافو شاطرة، ربحتي معنا مبروك. هدية مقدمة من كوكتيل أرنوش. شو بتحبي تحكي للناس؟ بحكي لهم كل عام وانتم بخير وصحة سلامة، ورمضان كريم علينا وعليكم. وعليك يا رب، شكرا. مستمرين معكم مشاهدينا من امام مخيم دهيشه، معنا المواطن، عرفنا عن حالك. عيد ابو عمر من مخيم الدهيشه. كيف اجواء رمضان معك؟ والله اجواء رمضان بتجنن عندنا، بالاخص مخيم الدهيشه اجواء حلوه كثير كثير. بدي اسالك سؤال في البرنامج، اذا عرفت تجاوب عليه صح رح تربح معنا هديه مقدمه من البرنامج. ايش العضو الوحيد في جسم الانسان لا ينمو منذ الولاده حتى الوفاه؟ العضو الوحيد الذي لا ينمو هو العين. العين. صحيح، ربحت معنا مع غش طبعا، ربح معنا هدية مقدمة من Fast Link، خصم 30% زائد هدية. شو بتحب تحكي للناس رمضان؟ تعال وين؟ تعال وقع. تحكي للناس في رمضان شو بتحب تحكي؟ كل عام وانتم بألف ألف خير، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة، وكل عام والشعب الفلسطيني بألف خير. مستمرين معكم مشاهدينا في حلقتنا لليوم مع عمو. تفضل عرفنا حالك عمو. ابراهيم علي سليم من بيض. اهلا وسهلا عمو، كيف اجواء المخيم معك؟ الحمد لله، فضل من الله، نشكر ونحمده. ورمضان كيف معك؟ الحمد لله، نشكر ونحمده. طبعا بدي اسالك سؤال مع البرنامج، اذا عرفت الجواب رح تربح معنا جائزة. تفضل. اي نبي من انبياء الله هو اللي بنى المحراب في المسجد الاقصى وكان يتعبد فيه؟ اعطيك خيارات، 3 خيارات عندك: سليمان عليه السلام، إبراهيم عليه السلام، أو داود عليه السلام. سليمان، إبراهيم، سليمان. سليمان صحيح، ربحت معنا يا عمو جائزة مقدمة من Fast Link، خصم 30% هدية. شكرا لك. وشو بتحب تحكي للناس في رمضان؟ بحكي للناس في رمضان إنه الحمد لله رمضان يعيدوا علينا وعليهم بالصحة والسلامة، ويكونوا صبرين، ويكونوا يتحملوا بعضهم، ويكونوا متعاونين على الخير مع بعضهم، ويحبوا بعضهم، ويساعدوا بعضهم، عشان الله يرحمنا برحمته. امين يا ما عم. نكون صعبين على بعض. هذا اللي بتمناه للناس كلها، وبتمنى من الناس الله يهديها ويغير الحال لأحسن حال، بنحب احنا الشعب الفلسطيني الوحيدين انه احنا فينا خير لسه ليوم الدين وبنحب بعضنا، بس للاسف انه ما صرنا في الظروف الوقت هذه بطلنا نتحمل بعضنا يعني. الله يهدينا. كل عام وانت بخير عمو. انت بخير. اهلا وسهلا. كل عام. نكمل معكم مشاهدينا في حلقة اليوم في مخيم دهيشة معنا. تفضل عرفني عن حالك. يزيد مناصر. كيف المدرسة يا يزيد؟ يعني نص نص. وكيف رمضان مع المخيم؟ الحمد لله منيح وفيش شيء. طب يا يزيد بدي أسألك سؤال، إذا عرفت تجاوب عليه صح رح تربح معنا هدية، تمام؟ إيش الإشي الذي يكتب ولا يقرأ؟ الكلام. برافو، الكلم. ربحت معنا هدية مقدمة من الدكتور محمود زواهرة. تفضل، شو بتحب تحكي للناس في رمضان؟ كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. ورجعنا لكم بسؤال الحلقة لليوم، ما هي الغزوة التي كسرت فيها رباعية النبي أسنانه الأمامية؟ اكتبوا لنا بالتعليقات لحتى نشوف تربحوا معنا جائزة من البرنامج. بنلاقيكم بعد الفاصل. قولي مين بيفهمك قد ودوم بيسمعك، قولي مين، قولي مين لما تميل بيسندك وبالشدة بيكون معك، لما تميل، لما تميل. بنك فلسطين، البنك الوطني الأول. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان. ورجعنا لكم من بعد الفاصل في جولتنا في مخيم دهيشة. مستمرين معكم مشاهدينا في حلقتنا لليوم من مخيم دهيشة. معنا تفضل حسن خطيب. اهلا وسهلا، كيف اجواء رمضان؟ والله تمام الحمد لله. السنة هاي لسه افضل من السنة الماضية. السنة الماضية عشان كانت الاجواء في حروب وشيء، بس السنة عن سنة ان شاء الله بتكون افضل ان شاء الله. الحمد لله. بدي اسالك سؤال في برنامجنا، واذا جاوبت صح راح تربح معنا جائزة. ما اسم اطول نهر يمر في فلسطين؟ نهر الاردن. صحيح، ربحت معنا هدية مقدمة من كوكتيل أرنوش. تفضل. شو بتحب تحكي للناس في رمضان؟ أول شيء بحب أحكي لكم لتلفزيونكم، شكرا بأن شكرا لكم على المقابلة هاي. كل عام والجميع بألف خير، وإن شاء الله كل سنة عن سنة بتكون أفضل وضع. نكمل جولتنا مشاهدينا الأعزاء ما في مخيم دهيشة مع، عارفين على اسمك أغلبك؟ أميرة خليل. أهلا وسهلا، كيف أجواء رمضان؟ الحمد لله تمام، كل عام وأنتم بألف خير يا رب. وأنت بألف خير يا رب. بدي أسألك سؤال من برنامجنا، إذا جاوبتي صح رح تربحي معنا في البرنامج. أين مقام النبي موسى؟ مقام النبي موسى في أريحا. في أريحا، صحيح، قرب الخليل. مبروك، ربحتي معنا هدية مقدمة من أمازون. تفضلي. شو بتحبي تحكي للناس في رمضان؟ كل عام وانتم بألف خير، وإن شاء الله يا ربي رمضان بيعدي بألف خير وخالي من الحروب ومن المشاكل، وكل عام وانتم بألف خير. وانت بألف خير، شكرا إلك. وهيك وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم مشاهدينا، نلاقيكم بكرة بحلقة جديدة وأسئلة أقوى، ومبروك للفائزين، إفطارا شهيا وصوما مقبولا.